والله من قلب بعد جزل الأفكار، فز وكسر له ضلع بين الحنايا، فزت جفول من على الرجم مذعار، جتها من رجافة مطيع الشظايا. والله من قلب بعد جزل الأفكار، فز وكسر له ضلع بين الحنايا، فزت جفول من على الرجم مذعار، جتها من رجافة مطيع الشظايا. سلمت ولكن اختها ذاقت النار، وردت من مطيعه حياض المنايا. سلمت ولكن اختها ذاقت النار، وردت من مطيعه حياض المنايا. زبونها له مع أهل الجود مشوار، كريم جال وجاه جزل العطايا. أبو محمد حر من ماكر أحرار، زبن الدخيل اللي بلتها البلايا. ريف الصديق ومزبن الضيف والجار، والذوق منه عداه سم الحيايا. من روس ربعي له مكانه ومقدار، وقوله عكس الفعل عكس المرايا. أبو محمد حر من ماكر أحرار، زبن الدخيل اللي بلتها البلايا. ريف الصديق ومزبن الضيف والجار، والذوق منه عداه سم الحيايا. من روس ربعي له مكانه ومقدار، وقوله عكس الفعل عكس المرايا. أشهد على فعله وتشهد له الدار، وأبوي يشهد ما اختلفنا النوايا. يشكيني الأحوال والراس هو دار، وأنا فدى راسه حميد السجايا. يشكيني الأحوال والراس هو دار، وأنا فدى راسه حميد السجايا. على الوفا والعز يا وافى الأشبار، لك سيرة انه تفلها بالتحايا. وعلى النقا والطيب وسلوم الأخيار، وسيرتك تهديها النشامة هدايا. منها نتعلم كلنا صغار وكبار، ومن طيبها يا كثر مالك سمايا. ولا نجهل الأيام والوقت دوار، تسوقنا الأيام سوق السرايا. والوقت لا من بار يبسنا الأشجار، ولو يستنع خضرته خضرة ودايا. ولا نجهل الأيام والوقت دوار، تسوقنا الأيام سوق السرايا. والوقت لا من بار يبسنا الأشجار، ولو يستنع خضرته خضرة ودايا. جاني جوابك وارمس بخاف قيثار، بيني وبين مذيرات رزايا. أبطيت عنهن والبلا فرض الأقدار، وحوش المعيشة بين مدن وقرايا. من دونهن كني ورا سجن وحصار، وقيود رجلي بينات خفايا. لكن الوكاد إنا لهم ما هي أعذار، لن حوشه إلا الموت حوش الرعايا. أبشر على المقدور في عزوم واصرار، مع خوة حمود الهقاوي رواية. لك منا نرقبها على كل مسبار، ونقتص جرتها لو أن حفايا. ونبذل لك المجهود مرة وتكرار، مزول باقي من ذراها بقايا. وعندك خبر للرزق قسمه ومقدار، ولا شك عند الله رزق البرايا. وادمح عن التقصير وحروفها قصار، متى في حقوق النشامة حكايا. زدنا عن المفروض ما هي تشيطان، ولا هي نقاصة عرف توجب قضايا. بيتين منا وبيت منكم معيار، مع قافك بيوتي اسمال وعرايا. وختامها صلوا على خير الأبرار، إعداد ما في أجسادنا من خلايا.